بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. ما شاء الله. لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. كانت لهم جنات الفردوس نزلا ما شاء الله. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.